رايحين على Sky Garden، المكان داير مداير ال Sky Garden، يعني المنطقة كلش حلوة، كلش مناسبة للسياح. هاي هي البناية العالية تشوفوها. هذا المكان طبعا كله سرة هنا. برا بالهواء الطلق نصور. Oh my God، انا عندي فوبيا من المرتفعات. Wow المكان، احنا 35 floor، طابق ال 35. Wow London Bridge، المدينة كلها. واتوقع هاي البناية العالية شارد، اعلى برج بريطانيا وباوروبا، بس احنا ما رايحين بصراحة. شوفوا ويا الغيوم. طبعا المكان كلش عالي هنا، هذا اسمه Sky Garden، شفتوا في بداية الفيديو. صارت باردة. احنا هسه برا هاي الفسحة، وهنا جوا الطبون همينة اكو قاعدة، واكو طابق بعد فوق كافتيريا ومطاعم. طبعا London Eye، ما ادري اذا راح تلقطها الكاميرا. اي yes، هاي London Eye، هاي London Eye. وراح ارايكم فد شيء مفاجأة، ما متأكدة بس والله بنتي تقول هو. شوف شوف شوفوا، احنا طبعا على حدودي وفرنسا، باعوا برج ايفل، Eiffel Tower. معقولة هذا هو؟ ايه بس لانه اذا حطيتي انت لا تحطي the final. والله احنا فرنسا حدود، احتمال هذا هو. Wow. انه هي I think the problem was بين Richmond ولما انه تعديت هالمرحلة خلص. River Thames، River Thames. وهذا لندن، هذا London Bridge اسمه؟ لندن، لا ذاك شنو هذا؟ هذا London Bridge. لا هذا London Bridge. No babe، مو London Bridge، هذا هامرسميث هنا. جمال الباصات من بعيد. الله. الله، هاي القعدة كلش حلوة هنا. باعوا القعدة مالتهم وش قد حلوة، مطلع على كل شيء. هاي هنا مطعم. فوق اكو همينة، اكو بارات وكافتريات، يعني كل شيء اكو تقريبا. طبعا احب اوجه شكر من هذا الفيديو لصديقتي، هي اللي حجزت لنا التيكتات. ما كنت اعرف شلون احجز، والحجز يطول على هذا المكان، والحجز free، يعني التيكتات بلاش، بس الحجز هي حسب ما قالت انه يطول، يعني شهرين ثلاثة لحد ما واحد يحصل حجز. فهي اللي حجزت لنا صراحة. بس كتبوا Sky Garden، دخلوا على ال website وسووا book. هي اللي شجعتنا نيجي والله. Small bar هذا، عدا عن هيك شكل الورود يجنن. باعوا هاي القعدة حلوة، حبيت. طبعا أنا كلش أخاف من المرتفعات، إنه أجي هيك بمكان عالي. حاليا قلبي جاي يدق سريع. طبعا المكان كلش حلو، كلش relaxing. اتوقع بالصيف فد شي روعه، لان احس المكان شوية بارد. اذا تشوفون الاجواء شلونها، كلها اشجار وخضار وهيجي، فبالصيف اكيد تجربه روعه. الحلو انه هو free، العوائل اللي تحب تطلع وتستكشف لندن وما تتحمل كلفه التكسات العالية في بعض الاماكن، فهذا المكان كلش مناسب. هنا أنا اتمنى الفيديو نال اعجابكم، واشوفكم فيديوهات جديدة. دمتم في امان.